السلام عليكم. اليوم بنبني بي سي جديد ان شاء الله. هني الحين بشرح لكم القطع اللي موجوده هني. اول شيء عندنا الريزن اي ام دي 1600 هاي. بعدين حق الرام عندنا الكاسير فينجنس ال بي اكس. حق المذر بورد عندنا ال A320M S2H من جيجا بايت. وحق الباور سبلاي عندنا هذا. حق الجرافيكس كارد عندنا الام اس اي جي 4 جي تي اكس 1650 سوبر. ومثل ما شفتوا في بداية الفيديو لما تكلم اخوي تموم شوف عن تركيب البي سي وعن القطع بالضبط اللي شفتوها. طبعا البي سي هذا بدينا نشتريه. هذا اخوي تموم، طبعا هو اللي ركب الكمبيوتر وهو اللي بحث وجاب كل شيء وقال لي يا حمود ابي اسوي بي سي. قلت له خلاص تبشر، شنو تحتاج ما احتاج. طبعا احتاج بطاقة البنك بس ترى دفع، والله انه دفع معي. المهم تموم عطنا شنو ليش يعني مثلا بدل ما نشتري واحد وبنيت البي سي هذا يعني، وشنو الاشياء اللي فيه احسن تحسها من البي سي اللي يجيك جاهز. يعني انا احس انه شخصيا يعني انك ما دام انك انت شريت البي سي يعني القطع بنفسها، يعني انت تقدر تتحكم بشنو. يعني انا اللي شريته شنو اكثر شيء حق الجيمنج هالشيء يعني يتحمل وايد. فانا احس ان الجاهز شلون في اماكن يرخصون على اشياء واشياء ثانيه، يعني يقول لك انها شيء حلو انها شيء مو بحلو، اي نقص شوي. اي ف عطنا يعني شو اسمه الكيس ما كيس. طبعا الحين اقول لكم القطع كلها بنحطها في شو اسمه اللينكات تحت في البايو اللي بيشتري ولا شيء. تقريبا خذ كم اسبوع، 3 أسابيع تقريبا، 3 أسابيع لشهر على ما وصلت كل القطع. وصلت شو اسمه يعني كل كم من يوم كان يعني يوصل لنا قطع كانت. فهذا هو الحلو في البي سي. مثل ما تشوفون الحلو في البي سي انه هني مثلا تقدر تبطل شيء وهني تقدر تبطل شيء ثاني. ها نقدر ننزل هني، نقدر مثلا ندخل على فورتنايت ان شاء الله يشتغل. هذا زين. فمثل ما تشوفون وايد عملي. والحلو انه شابكين السوني على هالشاشة، فنقدر نغير يعني. اقدر العب انا واخوي مثلا، هو انا العب هني فورتنايت وهو يلعب هني فورتنايت وندخل فريق ونتحدى بعض. انزين تمام. شنو اكثر شيء مثلا ايجابي في انك تبني الكمبيوتر؟ وهل سيكون صعب ولا سهل مثل ما يعني؟ لا انا بديت تقريبا من شهر. قلت انه يعني ما دامنا احنا قاعدين في البيت اوريدي يعني نسوي لنا مشروع صغير ونبني لنا بي سي. فشفت وايد فيديوهات عن الكمبيوترات وهي كلها عن القطع الحلوة وعن يعني القطع الوايد غالية بس تعطيك شيء حلو، والرخيصة تعطيك شيء حلو. فيعني مع هاي كل الفيديوهات انا على ما اظن اخذت هاي القطع مو من فيديو واحد، اخذتها من اكثر من فيديو. عشان اول شيء كان في قطع ما كانت توصل الدوحة، يعني ما حد يبيعها في الدوحة. وثاني شيء عشان وكان في قطع وايد غالية. يعني كان في قطع شلون احنا كانت عندنا ميزانية تقريبا. ايه فكان في قطع وايد غالية عن البادجت. فعشان كذا رحت مع احسن قطع لقيتهم من تقريبا 5 فيديوهات اخذت القطع ولا 3. بس ترى تمام قاعد يسوي يعني سوى بحث كامل ترى يعني. حتى انا صدمت شو اسمه عرف واغلب يعني قطع وعرف. ترى انا في الكمبيوترات فاشل.
ان شاء الله تمام باذن الله يخلص يعني ثانوي باذن الله بيتخصص هو في هالمجال كمبيوترات ما كمبيوترات. فيعني هذا هو سيت ابنا، شيء بسيط وحلو، واعتقد ان سعره يعني مناسب كان الاسعار اللي شفناها اللي تكون اذا بتاخذ بس كمبيوتر جاهز، بس الكمبيوتر بس هذا بس هذا مو بقل من 8000 لين 12. الحين تقدر تلاقي يعني اشياء في السعر عدل تقدر، بس يعني في بس الاشياء اللي داخلها ما تكون يعني قويه. يعني مثلا هذا الاشياء اللي داخله ترى الكيس نفسه ترى يعني مو باحسن كيس، بس احنا خذينا، بس هو خذ الكيس عشان يقدر يحط فيه كل شيء يبي، ونقدر نزود عليه في المستقبل. بس هو الكيس ترى يعني الكيس ارخص شيء في شيء كامل. بس قبل ما اشتري تاكدت انه يقدر يمسك كل القطع مع بعض ويكفيهم، والتبريد ماله زين حلو، لان هاي الكيس يجي معاه 3 مراوح. وهو بعد ان شاء الله بعد بيركب مروحه زياده في الخلف عشان تسحب الهواء الحار. وبحين بتكلم عن الشاشات نفسها اللي تشوفونها، الشاشتين اللي هو ترى الشاشتين خذناهم من الدوحه، خذناهم من شو اسمه مكتبه جرير. ثواني خلينا نعدل اللي خذناهم من مكتبه جرير، ما كلفوا بكم خذناهم تمام. الواحد كان تقريبا ب 600 ريال، 600 شاشتين. وطبعا الكيبورد كله خذناه من طلبناه كله من امازون، كل شيء خذناه من امازون الا الشاشتين. نعم، والسوني طبعا نسوي نزوم عندنا. سيت اب بسيط وحلو، وان شاء الله لان باذن الله اذا انا سافرت ورديت بريطانيا طبعا حتى لو ما خلص مشاريعي في الدوحه تموم بيكون يسوي الاديتنج عليها. فحتى بنبدا نتعلم نسوي اديتنج، لان ترى اديتنج يا ربع للحين انا ترى على الجوال بس، تخيلوا كل الفيديوهات تشوفونها ترى كلها على الجوال، كل شيء نزل ولا واحد سويت اديتنج على كمبيوتر. فببدا يعني ابي يتعلم، هو ما شاء الله في الكمبيوترات احسن مني يعني. فحتى في الدوحه الشباب بيكونوا يصورون انزين. يعني يعني صار الحين تقريبا يومين صح اللي تعبت فيه، ثاني يوم. وسو فار يعني مرتب السيت اب، والكمبيوتر يتحمل ما شاء الله سريع. يعني حتى نقارن يعني حتى نقارن نحط هني السوني وهني الكمبيوتر اسرع بوايد مع ان السوني يعني بس يعني مسوينها حق الجيمنج، بس الكمبيوتر ما شاء الله اموره طيبه. والقطعها يعني اشوف انه افضل من ان انت تشتري. تم شوي ترى كان في معاناه بسيطه في التركيب، بس امور طيبه يعني، كل شيء واضح صح. كل شيء واضح وسهل. فهذا هو السيت اب، فيديو بسيط وسريع، ما ادري كم دقيقه بيكون. وش اسمه طبعا هاي السيت اب قلت لهم اذا تبون الكل يدفع، حتى محمد خليفه دفع، الكل دفع فيه عشان يكون شو اسمه شيرنج للكل. نحطه في غرفتي لان انا اغلب السنه مسافر، وبنعدل ان شاء الله بنرتب المكان احسن، ولا بنوديه مكان ثاني عندنا في البيت. بس ان شاء الله خير. هذا هو السيت اب، فيديو بسيط ان شاء الله استفدتوا. لينكات الاغراض كلها بتحصلونها تحت، وبكتب لكم بعد السعر اللي كلفنا بالريال القطري، يمكن واحط يمكن بالدولار بعد. هذا هو السيت اب مالنا، فيديو بسيط. لان انا سالت في السناب وقالوا نبي نعرف السيت اب، وهذا هو. يعطيكم العافيه جميعا على حسن المتابعه. وشنو لا ينسون شنو محمد؟ لايك وشير والكومنت. زين. بس الفوق بيرقد شكله محمد. سبسكرايب. نعم. يعطيكم العافيه.